السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم سوف أشارك معكم وصفة جميلة جدا للصغار والكبار تقوم بعلاج الكحة، السعال الحاد، وأيضا السعال الذي يكون ناشف أو السعال الجاف. تعالج آلام الصدر، ضيق التنفس، تقوي أيضا المناعة للصغار وللكبار. لديها العديد من المنافع على مستوى الجهاز التنفسي. إذن فلنبدأ بسم الله بدون تطويل في الفيديو. سوف أحتاج كأول مكون إلى البصل الأحمر. هنا لدي بصلة حمراء صغيرة قمت ببشرها جيدا. وسوف أحتاج إلى المكون الثاني وهي اللفت أو بما تسمى بالفجل الأبيض، أيضا قمت ببشره على هذا الشكل. هنا لدي حبة من اللفت أو الفجل الأبيض. سوف أقوم بوضع المكونات مع بعضها البعض في إناء أو قنينة زجاجية، يجب أن تكون من الزجاج. سوف أضيف هنا أيضا البصل الأحمر هو أكثر فاعلية في طرد البلغم وعلاج كل ما يتعلق بالتنفس، حتى كما قلت ضيق التنفس فسوف يعالج بإذن الله. سوف أضيف هنا ملعقة من السكر الخشن، ملعقة صغيرة من السكر الخشن. بالنسبة لمرضى السكري يمكن استعمال وصفة بدون سكر، فهي أيضا ترفع المناعة لديهم وتقوي الجهاز المناعي. ملعقة صغيرة من السكر، وأيضا ربع كوب من الماء المعدني. يجب أن يكون ماء معدني، يعني استعمال أي ماركة، المهم ماء معدني. إذن أقوم بتغطية القنينة وأتركها، أقوم برجها طبعا، ثم أتركها ليلة كاملة. بعد ذلك فأنت تكون صنعت مضاد حيوي يعالج كما قلت أي شيء متعلق بالجهاز التنفسي، وأيضا نزلات البرد للصغار والكبار. بالنسبة للصغار تقومون بإعطائهم ربع ملعقة صغيرة، وبالنسبة للكبار فيأخذون ملعقة صغيرة قبل النوم، وأيضا ملعقة صغيرة عند الاستيقاظ من النوم، يعني على الريق. إذن أي سؤال أو استفسار اتركوه أسفل في التعليقات، سوف أجيب عنه في الحال. هذه الوصفة فعالة رائعة جدا جدا، مجربة مضمونة 100% على ضمانتي. عندما تجربون هذه الوصفة وتشفون بإذن الله من كل آلام ومن ضيق التنفس، أيضا من السعال، من كل الأشياء التي ذكرتها. أرجوكم اتركوا لي تجاربكم أسفل في التعليقات لكي تثبتوا فعالية هذه الوصفة. إذن إلى اللقاء.